جا عندي واحد ال client اللي البارح، قال لك خديت PC، قال لك كنت غادي في الطريق كيطيحوا منه الفيسات. هاي شوف. السلام عليكم خويا السعيد، عند بلبلو ثاني. البلبال اخويا، انت شوف، اي PC بغيتي كاين. اليوم جايب لك النحله. جميع les catégories. جايب لك حارس، انت اخويا النحله. شوف، انا راه ال pièces اللي ما كانش حار ما بقاش نبان. قبل كلشي نقول لك واحد الحاجه. هادو هما البيسيات اللي ما كيطيحوش منهم ال vis. جا عندي واحد ال client اللي البارح، قال لك خديت PC، قال لك كنت غادي في الطريق كيطيحوا منه الفيسات. هاي شوف، اجي تشوف. زيد. المكلخ، هاد المرة اللي كيطيح لك ال vis من ال PC دير لها كولاش spécial بعدا. انت اخويا شوف، شوف بيسيات، شوف بيسيات، شوف شوف. شوف، هذا ارخص واحد هذا اخويا خالد، ارخص HP عندنا في المحل، ولكن كنعطيك PC. خالد، حكم حكم، شوف انا رقبتك اخويا خالد. نقي. ها. نقا كاين. أنت. نقا في هذا. هذا الاخوان اكثر حاسوب تباع في المغرب، 840 G3. 840 G3. عندنا i5، بلا ما نكثروا على الناس بزاف، عندنا i5 sixième 256، 8 في ال RAM، هذا معروف، 14 pouces. متعارف عليه. شوف. خدمنا فيه هذاك الشيء. اخر ثمن ديالو، حيت غادي تاخذ نضا اللهم بارك، 2499. 2499. مع ال chargeur d'origine، ولكن غادي تجي ما تلقاش ال vis داير انت. وعطيني المليح دابا. زيد شوية بشويه. عندنا Lenovo i3، شوف Lenovo اخويا خالد، Lenovo i3 دوي dixième. dixième génération. 8256. شوف شوف النقا، شوف شوف، الله يعطيك، شوف l'empreinte. واعر هاد شوف. Lenovo خطير. l'empreinte خويا خالد، ما نكثرش بزاف، ما نكثرش. الناس اللي باغيين ما يقراو. نقولش لك شحال من port فيه، شحال. شوف انت اخويا، دغيا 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 اخويا خالد، i3 dixième 256، 8 في ال RAM، فقط 3000 درهم. 3000 درهم. شوف. هذا ThinkBook. غير هذا الشيء اللي غادي نقول لكم الاخوان، ما عندناش بزاف، كل حاجة عندنا فيها ثلاثة اربعه. انا ليا ها انت، شنو هو هذا؟ 830، ها انت دغيا، 830 G5. شوف i5 huitième وما كان، والله اخويا تا جديد والله. ها انت شوف اخويا خالد، شوف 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 شوف. جديد جديد. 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 16 512 i5 huitième، ثمن 3700 درهم. 3700 درهم. دغيا انت 360، كلشي كيعرفوا i5 septième، i5 septième، 16 512، 3800 درهم. 3800 درهم، زيد. يا خويا خالد، طلعوا شوية الفوق، i7 huitième، 32 في la RAM، 512، 840 G6، 4300 درهم. 4300 درهم. شوف، عجبك شي PC سكرينيه، خليه عندك، غدا جي عندي. انت Dell با با با. هادشي كاع هاد ال Dell هذا كاع ما شفتوه صاحبي. هذا 15 pouces. با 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 با. انت عندك فين تلعب انت وصحابك. انت اخويا شوف. i5 dixième clavier numérique. génération. كلشي كاين. هذا i5 dixième، 16 512، شوف الثمن، 4300 درهم. ثمن كندوي لك مناسب. على dixième وحنا دابا غاديين ل 11. خلينا من huitième septième. أخويا خالد، دابا دابا غاديين وكنطلعوا في عندك ال niveau. 15 pouces في ال HP. شوف انت 15 pouces، i5 dixième، 16 512، 4000 و900 درهم. شوف الاخوان، السلعة كتذبح شي حاجة ما كندويوش ناضيه. مازال على النقا، حيت عرفنا شنو عندنا اليوم. شوف، قلب قلب اخويا، قلب، انت قلب، عطية قلب. والله الا بعنا عطية. فيهم شوف. قبل ما نبداو نبريزونطيو فيهم في الفيديو تباعوا تباعوا شحال من ويتباعوا. بياسه. شوف واحد التحفه. هذا unique. شوف وحده اخويا. اللي كاينه. شوف شوف شوف، وحده اللي كاينه في العالم، بياسه وحده اللي كاينه في العالم، EliteBook. نشوف. 835 G7. ما قلتلكش تا هو ال référence ديال هذا. عطينا ال référence اخويا. 450 G7. 450. ماشي G5، ماشي G7. قلبوا على ريوسكم. 16 الخوت. 512، 4900 درهم، dixième. G7. هذا حتى هو شنو قلنا؟ 835 G7. شحال فيها؟ 16. هذا راه هو ال Ryzen، هذا راه Ryzen الخوت. 16 256. ال Ryzen 5. بحال قلتي i5 dixième génération. ال Ryzen 5 Pro، ال Ryzen 5 Pro. شوف هادو كامل الاخوان، حس بلاستيك ما كاينش، كلشي الومنيوم، كلشي كيتباع، كلشي نقا. انت اخويا ضرب ضرب. نقي. ضرب شي نقي. دورة. نقي نقي بالجهد ما ضرب كاينش. شي دوره لداخل، ضرب شي دوره لداخل. جيو شوفوا، مرحبا بكم. بياسه هذه كاينه بياسه وحده، 4800 درهم. 4800 درهم. اي شوف واحد ال partie. شوف واحد البارفان هذا، فين هو؟ فين هو خالد؟ اه، ها هو، ها هو. اه، كاين في 360. كاين في 360، انت. fumé. ها انت. ما الا كاين كيبقاش شي يبان بركاك عندك. حداك، الا كاين شي بركاك حداك، دير لي هاد ال partie هادي، والله ما يشوف والو. جالس شي قهوة ولا شي بلاصه، كاين شي بركاك، ولا في الدار كاين شي بركاك حداك، ما يشوف والو. ها انت. يلا اخويا خالد. تبارك الله عليك. ها. bye bye يا سعيد. اللهم يسر. الله يعاون.